وجالسه كنتصور. بينت الكيسان ما حدا مش اتاي. عارفين وعارفين ربك عمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي العزاز الغاليين، كي دايرين، كي دايرة احوالكم، كيف بقيتوا؟ مزيان هانيا، اموركم بخير؟ كي راكم دوزين العيد؟ مزيان بخير وعلى خير. كنتمنىكم تكونوا دوزين في احسن احوال جميعا داخل المغرب وخارج المغرب. المهم اخوتي العزاز، اسمحوا لي ما صورتش معكم هاد الايام. المهم هاد النهار ثالث عيد عاد بديت نصور. كنت عيانه، ما عرفتش واش داك التعب ديك التماره ولات عليا. اللي لاحظت نهار العيد كنكون واقفة صحيحه ويعني خدامه شغالي، انا كنكمل وكنسيق وكنجمع وكنطوي، ولكن في الليل كنمرض نهار العيد في الليل، وثاني عيد وثالث عيد حتى الرابع عيد عاد كنصبح شي شوية. ما عرفتش واش ديك التماره اللي كنضرب قبل العيد هي اللي كترجع عليا. السلام بنات، ما نبقاش نهضر على الزنقة. ما عرفتش البنات واش تنعيا داك النهار العيد كنبقى واقفة بزاف. المهم راني اشكو والله عيانه. المهم اخوتي، الاصوات ديال الدراري صغار ما كاين عندنا في الحومه غير ولد وطلق للشارع يلعب، ولد وطلق للشارع يلعب. ما فهمتش انا هاد الناس كي دايرين، تلقايهم دابا دايرها الوحدة ديال الليل ولا لاحظتوا مازال الصداع في الزنقة. ما فهمتش انا الناس علاش ما كيقبضوش ولادهم ويدخلوهم العواشر هادي. الله يحسن العوان، كيعرفوا لا اللي صحيح ولا اللي مريض. واش نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم الموضوع ماشي هو هذا، الموضوع ديال الفيديو غادي نهضر لكم على الفيديو. هنا البنات كما كتشوفوا فطرنا بالكفته انا وهدى وفاطمة الزهراء. ماشي فطور الاول البنات، راه فطور الثاني. من الاول رحنا فطرنا بالكويز ديال اتاي والقراشل والمسمن، داكشي اللي شاطي ديال نهار العيد راني سخنته وحطيته للبنات. هادشي نهار ثاني عيد. ولينا مع ديك جوايه 11 النهار 12 هكاك درنا الكفتة الغدا، حسبوا غدا وفطور، يعني ما وليناش كلينا كاع حتى الليل، يعني كلاو الكفتة بزايد ما ولاوش بغاو ياكلوا. وهذا النهار ديال ثالث عيد درت البنات المفور الغدا والفطور عاوتاني كما كتعرفوا الشوكولا والزبده واتاي وزويتينات وزويته، وحطيت لهم الفطور ديالهم عادي جدا، ما بغيتش نصوروا معاكم. بالنسبة للغدا درت لهم المفور كما شفتوا في الاول ديال الفيديو، ومشينا خرجنا نديرو دويره نبدلو الروتين ديال الدار والريحه ديال اللحم والريحه الشوا وش نقول لكم ريحه الدغاخل. قال لي راجلي يلا نمشيو جهة مرجان نجلسوا الهوا تما البنات، الريح تبارك الله ما شاء الله، وحنا جالسين هنا مزموتين في الصهد. مع انا قلت لكم مني السطح عندي الصهد بزاف، الصهد ما نقولكمش البنات ما تصوروش على بالكم، وانا صحتي ما كت المهم حسيت هذا العام ماشي normal. الريحة ديال الدخان ديال الشوا كتخنقني، الريحة ديال ملي كنكون شوي فلفله كتخنقني، ما كنبقاش نقدر نتنفس، ولا شوية الدنجال ما كنبقاش نتنفس. ولا كان هكايا في داري كان شوي والدخان، شنقول لكم تنحط الريحة قدامي باش ما نشمش ديك الريحة ديال الشوا كنتخنق. ما عرفتش واش حساسية عندي، ما عرفتش واش، ما فهمتش، راه كنقول حساسية. هنا كما كتشوفوا هدى عجيبة دايرة حاله، دايرة حاله، دايرة حاله. في هاد الغابة هادي قاعدين حنا ومول الدار، ما على باليش غادي نمشيو للغابه، كون على بالي غادي نمشيو للغابه كدينا معنا المجيمير ودينا معنا لحيمتنا وهداك الشيء غادي نشويه بالليل، نشويه تما احسن، ناكلو تما ونجيو بحالاتنا. الساعة ما كتبش. المهم انا البنات كنحس براسي عيانه بزاف، كلشي تيحرقني، مفاصلي يديا، ما كنقدر ندير والو والله البنات ما كنديرش شي شغل. كلشي كديروا فاطمة الزهراء. هي الطياب هي اللي ما تعرفش طيب، كنوض نطيب انايا وكنولي نرتاح في بلاصتي، ما تنوضش من الارض بصفة نهائيا. جاب لي راجلي هاد الكويس ديال القهوة باش نشرب كويس ديال القهوة ونتوقد وشوية وتوقدت، ارتاحي ماشي ارتاحيت، صحصحت يعني ما بقيتش مرخيه. توقدت شوية ديال الكويس ديال القهوة وقعدنا شوية هنايا، ضربنا الهوا في هاد البلايصة هادي في واد فاس. قلت له هدى العجيبة سيري جيبي لي الذرة، جات على بالي الذرة ناخذها بالملحه، يعني ناخذها مالحة، حيت انا ملي كنحس بهاد الذات ملي كتكون مرهقة اما كناخذ السكر بزايد اما كناخذ الملحة، تيكون عندي اما ال tension طايح لي اما طالع لي. ولكن دابا ما حسيتش براسي، اش نقول لكم، خصني نشوف الطبيب هو يفسر لي اشنو كاين باش نبقى نقول لكم كاين ولا ما كاينش، الله اعلم. انا خصني نمشي نشوف الطبيب. هاد الحالة اللي انا فيها ما عادياش، كنحس راسي مدقدقه ما قادرة لا واخا نهضر لا الطوموبيل نتكلم. جالسين راه خرج زوين. واخا. حيت هنا البنات ما كاين لا قهاوي لا والو، وليت حنا ما كنمشيوش للقهاوي صراحة الله. ما اش كديري اش كديري؟ حلي وسي حدايا، يلاه حلي حلي يلا. ان شاء الله دوزي البيرو تبقاي تسوقي بينا ياك. هاي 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 على هدى العجيبة يا ودي. فاطمة زهراء غضبانه ما بغاش تخرج. لا ما ديريش حركة. فين باك؟ باك راه عارف راه قاعد، خليه تما قاعد مبرد. هدى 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 ويلي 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 ويلي. هدى كي جاتك الطبيعة هدى؟ زوينة هوا. ياك كنحسب لك جبنا معنا شوانا وشوينا في الطبيعة ياك. حتى شي نهار البنات ان شاء الله وندير معكم شي خرجاتكم فاعله تاركه. ندور كاميرا عندي ان شاء الله البنات. غادي ندير شي نهير دابا غدا ان شاء الله الحد غادي نمشي عند عكوزتي، عندهم الخطوبة ديال واحد البنيته ديال بنت لوسي، غادي نمشي نحضر الخطوبة. والاثنين ان شاء الله غادي نمشي عند الوالدة ديالي، غنتلاقى مع خواتاتي تما، متفقين نتلاقاو تما كيان. والثلاث ولا اربعة عاد ندخل بحالي ونديرو شي خريجة، نمشيو شي بلايصه، ندي شوايه معايا ولا ندي لحيمتي مفوره ولا شي حاجة. المهم ندير شي خرجه للزنقه، نمشيو شي بلايصه وصافي، نمشيو للمزار ولا الصفرو، المهم نمشيو شي بلايصه. اكيد غادي نخرجوا شي خريجة ونخرجكم معايا ان شاء الله الا بقينا بالحياة، الا كتب الله. ما نوعدكمش 100%، ما كنعرفوش شنو يصرى، يعني حنا مسيرين ماشي مخيرين البنات. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم جميعا. والله العظيم راني عيانه شكوى الله، كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، مسخسخه عيانه ما قاده لا نهضر لا والو. المهم اخوتي العزاز كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعة، وتابعوني ان شاء الله نهار ديال دابا. يمكن ما نحطلكمش الفيديو حتى ندخل من عند امي، نصور عند امي شي حاجة اكيد. عند البنات عند عكوزتي ما كنصورش، ما كنصورش عند عكوزتي، كنصور شي حاجة قليله ماشي بزاف، احترامات ليهم ما كنصورش، وما تنبغيش نحط راسي في شي موقف اللي يكون محرج، فهمت اخوتي؟ حيت كاين اللي عارف اللي كنصور وكاين اللي ما عارفينش كنصور. المهم عند الوالدة ديالي عارفيني كنصور، هما كيوجدوا لي كيعطيوني كيوريوني كيعاونوني كيدعموني، فهمت اخوتي؟ كنلقى مع خواتاتي امي با خوتي كلشي كيبغيوني نصور شي حاجة هكا زوينة، تيبغيوني نصور كلشي، فهمتوا؟ عيالات عمامي عماماتي خوالاتي هادو كلهم عارفيني كنصور معاهم عادي، ما تنحشم والو، عارفيني عادي. وعكوزتي لا، عكوزتي ما كنقدرش، ماشي ما كنقدرش انا، تجيني حشومه، فهمت اخوتي؟ تجيني حشومه نصور، وهادشي اللي كاين. ديتكم الجردة ديال واد الزحول، جردة واعرة، منظر هائل، وما تديش على التليفون راه ما كيبينش داكشي حق التصوير الصراحة. جيت انا وبنياتي، انا فاطمة الزهراء وهدى، ها هي هدى العجيبة، ها انتم اخوتي، شي حاجة اللي زوينة تبارك الله غزالة، فيها الناس، فيها منظر زوين. نمشيو نشوفو الدنيا كي دايرة. ما ديرش البنات راه مصداع. لا زوينه. اول مرة الناس كتجي هنا، ملي كنكون داخله عند امي، هذه هي الطريق، كنشوف هذا المنظر هذا سيعجبني، ولكن راكم عارفين كنكون داخلين عيانين مدربين، كنقول للراجل غاسي المرة اخرى ان شاء الله. وهذا النهار وعاد كتاب نجيو لها. فينا شلال الماء، شلال الماء واعر، عندكم ليه نوريكم مناظر زوينه، مناظر زوينة وواعره، هي واعره. دايرين حتى داك، دايرين زعما ماشي غيديروا حاشا وجهكم. غير ولاد وطلق وبوز، ما تيحشو ما تيخافوا، الله يستر. هو غادي من العساس تيقول لهم نزلوا، تيقول لهم العساس نزلوا، هاي نزلهم من تما وما داوها تا فيه، وما داوها تا فيه. ما رأيك في هذا؟ زوين. هضري مجهد، ما كيسرط لسانك. زوين. شوف البنات، نهار العيد تلاقيت مع جاري في الدروج، جارنا ياكي. المهم قالت له صباح الخير عمي، عيدك مبروك ياكي. عاوديها انت المشاهدين، عاوديها انت. انا هضري مجهد باش يسمعوك. ها هو. سمعوا البنات الصواب، سمعوا. انا قلت لهم، قلت له عشان مبروكه، جا هو ما ردش عليا، قلت له قول غير الله يبارك فيك، مالك تهلط عليها. سمعتوا سمعتوا سمعتوا. قول دوك يضحك، انا ما درت معاه الصواب وما ما ردش عليا الصواب. وكبر درتي كما قلتي ليش كاع بنتي، هو ما ردش عليك، مرة اخرى ما تزوجش قولي له. نقول له مش عارف انا اني غضبت. ياكي، وراه ما عرفوش كاع، هو مسكين طلع عندنا ودق علينا، ماشي تدق علينا، قال محلولة. سمعت البنات، هي قالت لجارنا، جارنا عاد سكن جديد، يعني ما تعرفنا مسكين ما كنعرفوه، يعني عدد عامين ملي قبل ما تموت مالك، سكن معانا، ما تعرفناش وما تعرفوش وما تعرفوش لا مراته ولا حتى شي واحد. ما كانت لا انا حدوديه، فهمتوا؟ انا عندي الخطين مع جيراني جوج، مع اللي تحت مني واللي تحت منها. ايوا هي تلاقاتو قالت له صباح الخير عمي، عواش مبروكه، ما ردش عليها، قالت له قول لي الله يبارك فيك، مالك كتخلص عليها. وشوفوا الجواب اللي جاوباتو، ما انا ما قالتليش هي، قالت لي بنت جارتي وحده اخرى، قالت لي مأهوده ها شنو قالت لجارنا، واش قالت؟ قلت لها راه حشومه ما تقوليليش هاك. قالت لي وانا نقول له ماما هو ما يردش عليا، شكون هو؟ قال لا بنتي حشومه، هو اكبر منك، ما تقولي له والو، ما ردش عليك سالينا، مرة اخرى زوج قولي له وصافي، ما تعرفنا ما كنعرفوه. وهادشي اللي كاين اخوتي. المهم نشعلها. وغادي نشوي اللحم ديالي على الشوايه ديال الضو على حساب احتراما للجيران. دابا دايرها 11:30 ديال الليل، ما يمكنليش انا نشعل الجمار ولا الفاخر ولا الفحم وتلاقي الريحة على الناس وداكشي. فضلت نشوي على الشوايه ديال الضو. درت اللحيمه ديالي كما كتشوفوا، درتها بحال هاد الطريقة هذه باش طيب ليا دغيا، وغادي نضيفها على الشوايه. بسم الله، ها نتوما، ودرت لها التوابل مزيان باش تدخل فيها التوابل باش تجي شي حاجة واعرة. ها انتم اخوتي العزاز، سمحوا لي انا اللي كنصور يد وحده كتصور وحده كتقادد اللحيمه في الشوايه. ها انتم، ودرت لها الماء في التحت ديالها باش اللحم ديالي يجي طري، ما يجيش شاحت وما يجي ما يتشهبش، فهمتوا؟ باش يطلع فيها داك البخار مبلل. هكذاك باش نضيف هنا وحده اخرى. ها انتم البنات الشوايه ديالي عمرات تبارك الله، وهي راه كطلق الريحة البنات، هي كطلق الريحة ديالها زوينة ماشي زعما خايبة، غير عرفوا كيفاش ديروا التوابل. زدت، سمعوا البنات اللي كيلعبوا، زدت التوابل اللي بزار فاطمة زهره وهدى كنصور. زدت التوابل البنات، زدت البزار وزدت الشرموله ديال الكفتة، واللي عنده الشرموله ديال الشوي يدير الشرموله ديال الشوا.